راه ماشي كلشي خصو بالضرورة يدوز في المدرسه. راه تيمكن لك في الشارع وفي الزنقة وفي الحرفة وفي l'atelier تتعلم شي حاجات اللي ما عمرك ما غتعلم في المدرسه. واحد العدد الناس تيسحب لهم واش غير خرج الزنقة ودير هكا المواهب تتنقز. كيفاش تلاقيتي مع هشام الكروج؟ كيفاش عرفتي بلي هذا كيكون بطل؟ داكشي اللي عطى الله لهشام الكروج ما عطاهش شي واحد اخر. نهضروا شوية على ال mindset، العقليه، شنو هي الاهمية ديالها باش نوصلوا للنجاح؟ راه ماشي اللي شرا طوموبيل مزيانه كله شفار، راه ماشي اللي بنى دار كبيرة راه شفار. حنا تيولي حشمان من راسو حيت دار لاباس، حشمان من المجتمع حيت ناجح في حياته. انت عشتي واحد التجربة كبيرة ديال الفشل مع هشام الكروج، كنعرف كيفاش عشتوا ذاك الفشل وكيفاش خرجتوا منه وحولتوه للنجاح من بعد. وتكون عندك الشجاعة باش الطموح ديال دير داكشي اللي بغيتي، ماشي حيت باك قال لك دير ولا خوك قال لك دير ولا في داركم قال لك خلاص لا ما ديرش طبيب. انت اخويا باغي تكون طبيب سير تقاتل على طبيب. قال لي عفاك هادي اللي غيجري شي finale يلبسها، رصيده حيدها من عنقه، واحد ال médaillon صغير فيه مكتوبة فسيكفيكهم الله هو السميع العليم.